لا تكونوا متزاعلين. أعوذ بالله. الله يسامحك يا طنط فريدة، ليش مين بيقدر يزعلها لسموحة؟ هي سموحة حبيبة قلبي، بس سموحة راحت تدرس عند رفيقتها، وأكيد بيكونوا سكروا الباب وتأخر الوقت وما قدرت تطلع، هذا هو السبب بس. والله ما بصدقكم، قلبي عم بقول لي إنه في شيء تاني. Believe me طنط، طمني ما في شيء من اللي ببالك. أنت أكيد تعبانة من السفرة الطويلة، ما هيك طنط؟ ايه والله يا بنتي، والله اجري تكسرت وانا عم بستنى بالكراجات التاكسي. يلا معلش هلا بتشطح هون، زحي لي هيك. لا والله ما بتنامي غير بتختها لسموحة، معقولة يا طنط فريدة؟ تفضلي تفضلي تفضلي. يلا عن اذنكم يا صبايا، انا رايحة اخذ التليفون معي حتى اذا حكت بنتي احكي معها. تفضلي قدامي. لبنى ديري بالك عليها. ها شو بدنا نعمل هلا؟ ما بعرف، قلبي حيوقف. لك يا بنات افتحوا هالباب، انه بس اعرف وين مختفيين هالبنات. لك ايش عم بيصير بهالبيت؟ حسبي الله فيكم بس. يا قلبي خالته فريدة؟ خالته فريدة، ايش بك خفتي؟ امتى اجيتي؟ امبارحة بالليل جيت. ليش مين خبرك؟ مين اللي قال لك؟ ايش شو بدي اعرف؟ عن ايش؟ ليش انت ما هزار؟ فوتي حبيبتي فوتي، ليش واقفة؟ فوتي، تفضلوا تفضلوا. بالخناقة اللي بيني وبين قدري، تخانقنا خناقة طويلة عريضة، ليش ما دريتوا بحلب؟ شو؟ قتلتي انت وقدري؟ يا سلام، تعي تعي احكي لي. هدول ما بيحكوا، هدول البنات الصغار ما بيحكوا، احكي لي. اوف يا بنات انا تلفت اعصابي، ما عاد فيني اتحمل هالضغط النفسي. حبايبي انا لهلا ما نمت. على اساس مين فينا اللي نام؟ ايه بس حبيبتي انا اللي بتحمل المسؤولية اذا وحده منكم صار عليها شيء. خلص حبيبتي روقي، هلا نسمة بتحلها. ما قالت لك وين رايحة؟ كل اللي قالت لي اياه انه رايحة تطالع على سميحة من الحبس بطريقتها. يا حبيبي يا خوفي تندق معها. ايه قوموا قوموا صبايا، خلونا نقعد مع طنط فريدة بلا ما تشك اكثر من هيك. شو لسه بتشك؟ لك قومي خلص قومي. انت كيف تسمحي لحالك تفوتي علي بهالطريقة وشو جابك لهون؟ والله برفع عليكي دعوى تحرش. انا بفوت امتى ما بدي، ماني مستنيه اخذ اذن من حدا. نادي خالي الممرضة. ها؟ نادي لأمة لا اله الا الله كلياتها، ليك ولا ما حدا رح يخلصك من بين ايدي قبل ما تسمع هالكلمتين وتحطهم حلقة بايدنا. انت شو بدك مني ها؟ شوفوا لا، قسما بالله العظيم اذا ما بتتنازل عن حقك وبتسكر التقرير الطبي هلا وفورا لافتح براسك جرح، مو 5 قطب، 50 قطبه، فهمان؟ 50 قطبه، وشايفه هالفتق اللي ناح صرتك هاد بفتح لك اخوه بوشك، فهمان ولا لا؟ بس انا عامل عملية طنط.